فوز مهم للمجموعة ككل. تقييمك الاداء المجموعة خلال الشوط الاول والشوط الثاني؟ الشوط الاول لقينا بعض المشاكل، لكن استطعنا اننا نحلوا هذوك المشاكل اللي كانوا، الصعوبات اللي لقينا، تسجلنا الهدف لا. الاول. لا، première mi-temps بان لي الماتش الصراحة كان عندنا la maîtrise، جاونا بزاف des situations، الفرص. بحال اللي قلت، l'efficacité ديما هي اللي مهمة في كره القدم، surtout في هذا المستوى. ما ماركيناش في mi-temps الاولية، بقينا في le jeu ديالنا، شبرنا الكره. بان لي الدراري اللي كون باغي داروها، واخا كان بزاف de déchets techniques مرة مره. بالحق الحمد لله، الماتش الاول ديال شي واحدين، اللي كان مهم هو الفوز. الحمد لله، مازال كان الخدمة bien sûr، حق مور هاد كاس افريقيا كان خصنا نربحوا باش نهزوا الثقه، surtout هذه اللي مهمه. لا، بعد ما ماركاوش، هذه اللي مهمه. من بعد ماشي مشكل، علاش بزاف الدراري قادرين يلعبوا في هاد الفرقه، كاملين باغيين يلعبوا. ابقار هز فرصة ديالو اليوم، غنشوفوا الثلاث شكون يقدر يدخل. حنا كنجربوا باش نشوفوا الدفاع ديما تكون عندنا des solutions. كانوا بزاف د اللاعبين اللي بداو الماتش الاول ديالهم اليوم، ابراهيم، الياس بن سغير، ابقار. ماشي سهلة تدخل ماتش الاول كاملين بهم. الحق الحمد لله مع ابقار، donc c'est bien، c'est ملي كيدخلوا في الفرقة كيجبروا دغيا le style ديالنا، donc راني فرحان منهم كاملين اليوم. نعم، ربح كبير المنتخب الوطني المغربي، كل من بالصغير لايس موناكو، كذلك ابراهيم عبد القادر دياز اللي ادى اليوم اداء جيد جدا. كيف كتشوف هذا الاداء ديال اللاعبين معا؟ لا، اللاعبين اللي عندهم de la qualité، على هذا الشيء احنا فرحانين جاو يعاونونا. خصهم الوقت هما يولفوا يلعبوا مع الدراري. دابا غير 3 ايام كيخدموا مع بعضياتهم، مازال خصهم يجبروا les connexions، حكيم مع ابراهيم مع الياس مع اشراف مع عز الدين. عندنا بزاف de الخدمه، على هذا الشيء خصنا الوقت شويه. بالحق بانت اليوم كان déjà les connexions كويريا، كيبغيو يلعبوا بيناتهم، وراني فرحان ب l'incorporation ديال ابراهيم وتا ديال الياس الصراحه، اللي غيعطينا لنا الاضافة ان شاء الله في le futur. نعم، انا نهضر معك على التاقلم ديال اللاعبين، خاصة ابراهيم طيلة الاسبوع. كيف كتشوف ديال التاقلم ديالو مع المجموعة وانصهار ديالو، les connexions اللي دايزين كذلك مع باقي اللاعبين؟ واول حاجة ابراهيم والياس وتا خماش، تا الدراري اللي جاو هاد السيمانه، كان بعدا خصهم يولفوا مع ال groupe، الجو ديالهم. Tactiquement بدلنا حتى حنا اليوم ال système، donc بالحق ابراهيم ولا كاملين دخلوا في مجموعة الصراحة بواحد الروح اللي ما كانش كيبان لي غيجيب دغيا، donc راني فرحان بهاد الجهه. ومن بعد كروية حنا عارفين شنو يقدر يعطينا ان شاء الله في le futur، وهذا الشيء اللي بغينا. نعم، سفيان الرحيمي ساهم كذلك في تسجيل الهدف. كيف شفتي الاداء ديالو اليوم بعد ما دخلتيه في الشوط؟ ماشي سهله، ماشي سهلة تدخل في هذا الماتش. بالحق بحال اللي قلت لكم، خدم باش يرجع في هذه الفرقه، يستاهل نعطي له surtout الوقت حتى له. وديما بحال اللي كنقول، اللي كيجاوب في ال terrain ديما كيعجبني، donc راني فرحان من سفيان وملاعبين كاملين. نعم، الماتش الجاي ضد موريتانيا غادي يكونوا تغييرات، غادي نشوفوا جديد على مستوى المنتخب الوطني المغربي؟ وغنفكروا. بالحق مرة مرة خصك تبدل، بالحق ماشي بزاف. علاش؟ خصك quand même une ossature باش ملي الدراري كيدخلوا ما يكونوش تالفين. ملي كدير بزاف les changements ماشي ساهل. بغينا نعاونوا الدراري اللي غيدخلوا، بالحق يكونوا شي واحدين اللي غيدخلوا، شي واحدين اللي غيخرجوا. المهم هي نشوفوا اللاعبين بزاف في هاد les deux matchs. ان شاء الله.